اخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ مزيانين؟ نتمنوا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. هذه هي الكرافطه اللي عاودت لكم عليها، اللي كتجي بهذه الطريقة جيده، كتجي بهذا السهيمنيش هكا، وهاد الطريقة ديالها ديال الخدمه. بالنسبة ملي كتسالي لكم الطرسانه الاخوان، ها كيفاش كديروا تبدلوا الطرسان. كتحاولوا ما امكان درتقوا الطرسان على الظهر ديالها، اش هي عندها الوجه، فهمتي؟ يعني دائما الترتيقات تكون على الظهر ديال الكرافطه. من بعد كتسالي، كتجيب المقص، نعم سيدي، كتقطع هذيك الزيادة اللي كانت عندك، كيولي عندك بحال الطرسان عادي جدا. ديك الساعات كتمشي معاها عاوتاني عادية بحال هكا. دابا هاد الطريقة هادي كتمشي عادي جدا، كدير واحد 3 د اللويات والرابعة كتجمع بها، كتلوي على اليمين. بالنسبة للاخوان اللي كيسولوا كتلوي على الشمال، يعني كتحبسها بالشمال وكتبقى تلوي باليمين، ولكن الطريقة ديال اللويه يعني الطريقة حيت الشمال. كدير اللويه الاولى، الثانية، كتزيد الثالثة كما كتلاحظوا، الرابعة صافي. كنعاود نطلع ديك جوج ديال الكابليات اللي كاينين من تحت، كنحاول نجيبهم في الوسط باش تجيني الطريقة جميلة. وشكرا لكم الاخوان، وشكرا لكاع الناس اللي كيتابعونا اينما كانوا اينما تواجدوا. شكرا لكم بزاف بزاف، وتحياتي من مدينة طنجه. وشكرا الاخوان، واللي عجبته الطريقة وبغى مثلا عجبته الطريقة وبغى نعاودوا له شي فيديو اخر بشي موديلات اخرين، يديرنا متابعه ومشاركة واعجاب للفيديو. وشكرا الاخوان وتحياتي لكم.